عليكم خواتاتي، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. هاد لا فيديو كيف ما كتشوفوا من العنوان ديالو اننا ان شاء الله غادي نطرقوا للدرس ديال البي او ال اللي ان شاء الله نتمنى انكم تكونوا تستافدوا منه مزيان. قبل ما نبداو في الدرس كنشكركم بزاف على لي كومونتير ديالكم، التشجيعات ديالكم اللي كيخليوني نزيد ندير لي فيديو. دونك زيدوا شجعوني بلي لايك وبال لي كومونتير باش ان شاء الله نكمل في هاد لاشين، نكمل نزيدو بها القدام. دونك اول حاجه نبداو بليكزيرسيس ديال البوطو. كيف ما كتشوفوا هنايا عندي جي 150 كيلو نيوتن، عندنا كيو 100 كيلو نيوتن، عندنا اف سي 28 25 ميجا باسكال، عندنا البوطو فيه 20 في 25 سنتيم، عندنا ال 0 فيها 3.2 متر، وعندنا اف او هي 400 ميجا باسكال افون 90 جور. عندنا اول حاجه غنديرو هي الكالكول كالكول لو فيغاياج دو بوطو. دونك اول حاجه غنكالكولو لو فيغاياج. اول كيستيون عندنا هاد الكيستيون ديال كالكول لو فيغاياج كنتبعو لورغانيغرام اللي هو غادي نخلي لكم ان شاء الله اللي بغاه يخلي ليا جيميل ديالو ونباسيه. دونك اول حاجه عندنا هي لامدا. عندنا هنايا لامدا كتساوي 2/3 في ال اف على ا. عندنا 2/3 بالنسبه لل اف هي 0.707 في ال 0 اللي هي 3.2. عندنا بالنسبه ل a ديال البوطو هي 0.20 كنحولوها للمتر. دونك نديرو 2/3 فوا 0.707 في ال 0 على 0.2 هي 39.18. هذه هي لامدا. كندوزو من هاد البارتي كندوزو لالفا. عندنا الفا كندوزو للعلاقه ديال بالنسبه لهنايا فاش كتخرج لنا هذه صغر من 50 كندوزو لهاد البارتي، الا كانت كبر من 50 كندوزو هنايا. عندنا هنايا كومبريسيون سامبل. عندنا كومبريسيون سامبل لانها صغر من 50. عندنا 0.85 واحد زائد 0.2 لامدا على 35 او كاري. بالنسبه 0.85 زائد 0.2 لامدا خرجت لنا 39.18 على 35 كلشي او كاري. 0.85 على 1 زائد 0.2 فوا 39.18 على 35. عندنا 0.679. هذه هي الفا. بالنسبه الى شفتوا هنايا افون 90 جور. غادي نخلي لكم الورقه ديال العلاقات في الاخر ديال لا فيديو، نخليها لكم فوطو في الاخر ديال لا فيديو. عندنا افون 90 جور يعني كنديروا لا ماجوريتي دو شارج ابليكي افون 90 جور. بالنسبه لافون 90 جور غادي تكون الفا بريم كتساوي الفا على 1.1. عندنا الفا هي هذه 0.679 على 1.1. هي خرجت لنا 0.617. دابا غادي ندوزو من هاد العلاقه غندوزو للبي ار. عندنا بي ار كتساوي هي ا ناقص 0.02 عامل بي ناقص 0.02. عندنا بالنسبه ل ا و بي ديال البوطو هي 20 في 25 يعني غنحولوها للمتر تولي 0.2 ناقص 0.02 و 0.25 ناقص 0.02.
عندنا هي 0.0414 متر او كاري. هذه هي بي ار. عندنا بي ار كندوزو ل تي اش. عندنا تي اش هي ان او على الفا بريم موان بي ار فوا اف سي 28 على 0.9 في غاما بي في غاما اس على اف او. بالنسبة لان او هي 1.35 فوا جي بلس 1.50 فوا كيو. عندنا 1.35 بالنسبة للجي عندنا 150 كيلو نيوتن بلس 1.50 في 100 كيو هي 100. فوا 150 زائد 1.50 فوا 100 عندنا 352.5 كيلو نيوتن. عندنا بالنسبة ل تي اش غادي نحولو هذه من كيلو نيوتن لميغا نيوتن نضربها في 10 أس ناقص 3. الفا بريم عندنا هي 0.617 ناقص عندنا بي ار هي 0.0414 فوا اف سي 28 هي 25 ميغا باسكال على 0.9. بالنسبة لغاما بي هي 1.5 هذه كقاعدة، وغاما اس هي 1.15. بالنسبة لاف او عندنا هي 400 ميغا باسكال. صفر فاصلة 617 ناقص 0.0414 فوا 25 على فوا غاما اس اللي هي 1.15 على 400 ديال اف او. بالنسبة ل تي اش خرجت لينا 5.61 ناقص 5.61 دونك ناقص 5.61 سنتيمتر أس 2. هذه هي ال تي اش. دونك منين ندوزو من ا تي اش غادي نحسبو ال ا 4 u و ال ا 0.02%. دونك عندنا ا مين هي supérieur ديال ا 4 u ديال ا 0.2%. دونك نحسبو كل وحده بوحدها ونشوفو شكون هي supérieur فيهم. دونك ا 4 u عندها العلاقة ديالها هي 4 في 2 ا بلس بي. عندنا 4 في 2 ا هي 0.2 و بي هي 0.25. عندنا هي 3.6 سنتيمتر أس 2 ا 4 u. بالنسبة ل ا 0.2% هي 0.2 فوا ا فوا بي، يعني ا ديال بوطو فوا بي، يعني 20 في 25 على 100. عندنا 0.2 في 20 25 على 100. عندنا هي 1 سنتيمتر أس 2. دونك عندنا ا تي اش كنحسبوها ب ان او على الفا بريم ناقص بي ار فوا اف سي 28 على 0.9 في غاما بي على غاما اس فوا اف او. عندنا ان او في العلاقه ما عطاوش لينا ان او، عطاونا جي و كي. دونك كنحسبوها بالعلاقه ديال 1.35 في الجي بلس 51 في كي. دونك هاد العلاقات ديال ان اي و ان سيرفيس غادي نخليو لكم ان شاء الله في لافان ديال لا فيديو.
دونك عندنا ان او تعطاتنا هنايا فاش حسبناها بالكيلو نيوتن. باش غادي نبغيو نحولوها لميغا نيوتن غنضربو في 10 أس ناقص 3 ونقسموها على الفا بريم. عندنا بالنسبه للبي ار خرجت لينا هاد لا فالور اللي شفتوها هنايا، ها هي فوا اف سي 28 راه عطاو لنا في المعطيات هي 25 ميغا باسكال. دونك 1.5 بالنسبه للغاما بي وغاما اس 1.15. هادشي غادي نخلي لكم كيف ما قلت لكم في لافان ديال لا فيديو. عندنا هنايا اتي اش خرجت لينا ناقص 5.91 سنتيمتر او كاري. عندنا بالنسبه للامين عندنا هاد العلاقه اللي هي حسبت A4U و A02%. دونك باش نكملو نعرفو فين هي سوبيريور فيهم، دونك هذه هي اللي كبر. غادي ندير امين كتساوي سوب ديال بالنسبه لهنايا عندي هنايا عندي 3.6 و A02 1 سنتيمتر او كاري. دونك 3.6 سنتيمتر او كاري و 1 سنتيمتر او كاري. دونك امين كتساوي 3.6 سنتيمتر او كاري. عندنا ندوزو للعلاقه الاخرى اللي هي اسك. دونك اسك عندنا هي سوبيريور ديال اتي اش ولا امين. نشوفو فين هي سوب فيهم. عندنا سوبيريور عندنا بالنسبه لاتي اش خرجت لينا ناقص 5.61 سنتيمتر او كاري. بالنسبه للامين خرجت لينا 3.6. دونك عندنا سوبيريور فيهم هي 3.6 سنتيمتر او كاري. دابا غادي نجيو باش نعرفو نختارو الحديد ديال البوطو. دونك عندنا 3.6 غادي نمشيو نشوفو الحديد ديال البوطو. حنا عندنا 4 ديال الحديد ديال البوطو. بالنسبه نشوفو لا فالور اللي في الخانه ديال الأربعة تكون قريبه ل 3.6 او ميم طون كبيره عليها. دونك عندنا هنا 3.14 ما غاديش تطلق لينا حيت 3.6 كبر منها. دونك غادي نشوفو 4.52. دونك 4.52 عندنا 4 الحديدات ديال 12. دونك غادي نقولو on prend 4 روتاديرونس ديال 12 اريال 4.52 سنتيمتر او كاري اللي هي كبر من 3.6. دونك اختارينا هنا الحديد ديال 12. عندنا من بعد غادي نكملو. عندنا هنايا غادي نحسبو لي زارماتور ترانسفيرسال. غنديرو اسيي ترانسفيرسال. عندنا بالنسبه لاسي ترانسفيرسال كيساوي عندنا ماكس على 3. دونك الحديد الكبير الديامتر ديالو اللي هو 12 على 3 اللي هي 4 مليمتر. غادي نديرو اون برون ناخدو العدد اللي من ملتيبل ديال يعني غادي عندنا حنا 4 غادي ناخدو 6 على حسب النوع ديال الحديد اللي عندنا. كيف ما كتشوفوا هنايا عندنا ديال 6 وديال 8 وديال 10. دونك حنا عندنا تلاقينا 4 دونك غناخدو 6. غادي ناخدو الديامتر 6. دابا غادي نجيو نحسبو ليسباسمون. بالنسبه ليسباسمون كناخدو اس تي انفيريور 15 فوا الديامتر. عندنا 40 سنتيم وعندنا ا بلس دي سنتيم. بالنسبه لانفيريور كنديرو 15. كنشوفو الديامتر 12 غادي نحولو. عندنا 12 غتولي 1.2 ديما نضربو في 10 أس ناقص 1. عندنا 40 سنتيم. بالنسبه لأ عندنا 20 بلس 10. عندنا 15 فوا
1.2 هي 18 40 30. دونك اس تي غناخدو اصغر قيمه اللي هي 18. غنديرو اس تي 18 سنتيم. غنديرو اون برون غناخدو الملتيبل ديال 5 يعني غادي تولي اس تي ايكال 15 ثاني اللي هو كيفاش غادي نرسمو لو شيما. عندنا بالنسبه للشيما غادي نرسمو سبوطو. غادي نديرو لونغوباج ديال بوطو. بالنسبه غادي نديرو عندنا 4 ديال 12. غادي نديرو الكروشي. دونك عندنا الديمونسيون ديال البوطو عندنا 20 على 25. دونك عندنا هاد غادي نكتبو 25 هكا باش تكتبوهاش هكا. دونك كتكتبو 25 غدا مع عندنا اشنو باقي. عندنا هاد الحديد خصنا نقولو ديالاش. دونك غادي نكتب هنايا 4 هوطا ديال ديال 12. بالنسبه للكادر عندنا ديال 6 يعني كادر diamètre 6 slash espacement 15. بالنسبه للشيما هكا كترسم. دونك غادي نرسم الكادر ديال البوطو. كندير واحد لونغوباج ندير الحديد ديالي اللي عندي. ندير هاد الكروشي ممكن ديرو هنا ممكن ما عنديش يعني ماشي بالضروره انك تحط الكروشي في واحد البلاصه كتحطوه فين ما بغيتي. عندنا بالنسبه للحديد تجيب الخطوطه بحال هكا باش يعني يكونوا باينين ما تلصقش داكشي مع بعضياتو. دونك 4 اش ا ديال 12. الكادر ليسباسمون ديال 6. دونك كيف ما كتشوفوا هذه هي الشيما ديال لو فيغاياج. دونك ما كتبتهاش هنايا شيما دو فيغاياج. فاش كيطلبوا منكم لو شيما دو فيغاياج كترسموا البوطو كديروا الحديد اللي عندكم. فاش كتديروا هاد لي فلاش كتسميو هنايا 4 ديال الحديد ديالاش من ديامتر. عندنا الكادر ديال الديامتر 6 ملم. عندنا بالنسبه للسباسمون 15 سنتيم. دونك هذه هي الشيما دو فيغاياج. دونك كنتمنى والله انكم تكونوا فهمتوا لا فيديو مزيان واستفدتوا. اللي ما فهمش يعاود يحبس لا فيديو ويعاود من الاول باش ان شاء الله يفهم كيفاش. وبالنسبه لورغانيغرام راه ماشي شي حاجه اللي صعيبه. دونك اي حاجه دونك كتبقاو غاديين مع ليطاب. كنتمنى والله تكونوا فهمتوا.